يا مامي يا بابي تعي ورجيكم اسوأ حظ بالعالم. يا حرام عم يسحب المصاري وطلعوا مشقوقين، ولا هاد انكسر الشاحن بقلب موبايله والله بزعل. زعلت على هاد الولد قاعد بالطيارة وما جنبه شباك يا حرام. يا على قلبي اشترى البوزة جديدة ووقعت منه. أنا برأيي رقم 4 أصعب شيء يا ماما. بس أنا يا ألماس برأيي أصعب شيء 1 و2، يلي مثلي يكتب لي بالتعليقات. ليكي هون يا حرام الكيك علقت الكريمة بالعلبة. يا حرام هون الشمس مغطية الدنيا إلا السيارة تبعه والله بزعل. يي يي والله أصعب شيء رقم 7، غيرت رأيي، يروحوا علينا دور الأكل ما دخلني. ولا هون دايبة العودة بالبوزة ولي يا ربي لا تبلينا. قولي بالتعليقات انه اصعب شيء. انا برايي هي بسيطة لاني ما بحب الكريمة. حطوا لنا like كلكم كلكم، خبرونا انه اصعب شيء برايكم.